عد عرب للاكو سيسرحي عد عرب للاكو نورمالي خونتي يتحسسوا عد عرب للاكو الحضاري تخوني so what برو تي مالتي كم زي سلالتو هالكن كسمعكن أي قبول تحقز أخلخنا بالسوشيال ميديا منا مني مالتي حواتي سأن فلات كن سأن تحسسوا خن عشو لويلكن كوين خن تحقز ألخن دا أنبي حليات كوين خن رهرهات كوين خن ل عدت كراين حجز لنا يلكن منامن كوين خن يخوني المسلم أنا حناسي بريموت نكسع الصوات يكون ناي بناي سوات زروان نكسع الصوات يكون ناي ناي بعدنا أقوامني إننا ناي بعدنا تحساسواني إننا مالتي سلام ناي يوتيوب قناتي تخاتلتي كمل لكم كمي تخونوا زابر مسكن أنا بتعم سلامية زخم زلخو يرد حفتكم يوتيوب قناتي حدش تدخلكم قاعد احنا مزخم لينا وركو سبسكرايب ناغوركم بزنا يدول ملكت بيتسب يكونوا انا خاخذ لغيزي لاخاتكم طبق فيديو يلولكو وقت مهار لكم لولكو بروخاتي حيزه خمت مالتي سخاتكم كاكم كل غيزي شير لايك كومنت ايترسعوا مجمريا ግን ነዛ ቪዲዮ ላይክ ጎርለይ ካውኻ ሰብስክራይብ ጎር حدش ተኾንኩም ማለት ምንም ነገር ይخفولي ላይክ ሓገዚ ይጣመኒዩ ሰብስክራይብ ናገርኩም ቤተሰብ ይኩኑ ማለት እዩ እና ናይ ለማዓንቲ ቪዲዮና ኸኣ ለማቀነ ዳርጋ በፌስቡክ ለቀነ ነገሪና خنواقع ማለት እዩ ኣብ ዓረብ ሃገር ለላ ጓደንስተይትኮ الحضاري تخوني عرب هاجر لله أسعد عرب لله قال نستيتكو رأسها نورمال يخوني صحفات قال يوم كقلد لصحفوا قال يوم كا بفيك أكاونت منامن لصحفوا سوات نيرو بزح درجاهم وناتتصحفه نيرو بفيك لتصحفه هذه نيرو بزحات فيك صحيفهم إيديس كيرهم نايكالوت في مسات سوات اللي خلا 50 لهم اللي خلا 50 لهم لول نيرو مالتي عاوزي كنا واقع تخوينا نحواتي معري عاوزي نورمال يكون كني عرب هاجر لله 5 عرب هاجر لله 5 لول نجر أنا ولا تم لمكر سوي لكن ولا تم لمخر سواسي بناتهم حسب يخونا ينقعز زوم كم زي ملول مقدفو زوم سوات زيوم زو 5 لو لتصحف سب ولا قلد لهم لتصحفوا سوات منهم كسمعنا يقولي منهم سيك سمعنا يقولي أبعد خلنا مالتي مريم من حق أيه إجزابيرن مسكري أنا بعد خلقه تسابكم أصل البل وهي بعرف هاجر للواكم لا نورمالي يمتعي تتحد ترسل سي نورمالي يمتعي ولا بلقنا نجرت تنادي دنكا أي زين أفضل عرف هاجر سلالنا ورتي صولها بك أنا نجديات قلتي فهي حرقت يبهال كم مزحتي يسمعني رمالتي هذه أوزع عدن هيرن لو عدن خدا سوات كم زي نورمال كويننا يسمعني كأخا كدنا أن لا كيح خدانيا لخدنا كيح خدانيا لخدنا خولا زج عمن منامن أكدنا لا أي خلاي خولا رأسان تخكلي خوني كأخا نديين لنا كل سبب سلالبل بعدنا جمير سنبل نيرنا مالت نورماليات متسوي إذا خلاص مسألة الحمد لله قال بقى هم يخات حس مالتي يفزع عندنا خوين أنا تايخ ولا كندلي بتي خوينا بتي برخاتي تايخ ولا كندلي كم قولوا كم زيلو مصحف سوات تخكلنيا تو رياليتي مصينا رينا يلنا كلاتنا نايك زي عرفار كوينو تسدينا رينا يلنا عرب هاجر تعانتي وتخات نبر عرب هاجر كحين سرح خات سرح عرب هاجر اللي قال نستيتي تاتعقستنيا تانفعتي تتصور أنا يبلك لهم أنا سيبلك لهم عاوزني أخوه جزا كلتا جزا يلسرح عاوزها لحد الله عاوزني أخوه جزا لكن له سلست قلعتني هو سلست قلعت تحمق نجركن أربدات دك أسيب بطعميهم حيالات مالت بطعميهم حيالات سلوجت يخوني حيالات الجزء يخوني جه أنت خجبرني إني تعجزتي ناتي لحيزة تحسهم نايتهم قلعوا بطعميهم رأسهم لسحته وجزائر نحكيه هنا وسخن بقى تشلايله يخولهم سرحي سريحة قلعي حجزها قلعي حاصل لا كداني خدنا لا بطعميهم حيالات خازم قلعي لكن له هسألني خا يحجزها يحزل لا مالتي يحزل لا يبقى حجزها عندنا عاوزي سريحة افتخر لقيتي سرحي كاي خد أخا لي يربح يخنا جركن إذا هذا جيزي سرح سلاليله تاينا نكون زغيلنا هنا نسرح لنا منهم كجبر سلالي كار مالتي إذا لقيت سرحي كده خام
እንግዲህ حسابو أو خاص راح يودادي الحتة واحد عصيبة كل نجار ودي إملس تملي سخاء بقى مزم قول عج أخلاورك حضر كم زي زال الله تني نص ساعات عقادك أسي نص ساعات يبلي كفل ولا له درجة يبلي تعمل خوي العكاسي ولكن لو بتبي الولعب بقى رأسي كم زي خوينا لم تيتم قول بتي يدفقوا بتي ينتني جورو بتي برتقو يسورو كأوز على الله تندق الساعتي فيديو منامن نسرح مسخاتكم للزهنة مالتي سلازي زي هوات زي تيرنا زي هوات زي تشكيمة كب علي قدفوا ملاك على إليكنا بعلي زي هوات زي تشكيمة يلخد الله جنا قلعت لي ولدك مني مكرك لكعكم قلعت لي ولدك كم بعليال بزح نجر تصاورنا بزح تجر تصاورنا وشتنا بعلنا نفطو سخات كندا تنبر على خن هوات عينة عمونياتكن كم عينة قلعتني وخن حدا أملاخي الفلت أمالتي بس خلو صيرنا ناخدناس كميننا خميلنا دأمونا حنقولو تخكل لي كنا تصلوا لخونا سبب زناقر زي تصورو دي أي تصوري بعد علامة لخونا تنفع لخونا تاتعقستنيا لخونات يا زناقر زي تصورو تنبسها لخونات ناي صباح رأيل اللوا صباح خنبر هي صباح خمزي عينتي وتكلوني يا جنزبنا تخفينا شحاتنا تخفينا نصرف سلازي كخرة عنا يلقبوا برخاتي بقى خخرة عنا يلقبوا من شنتيت حاسوك هو شنتيت نحاسو صوات برو أنا ولا حنتي دي ليه من حق زروا قل بزحات حواتي شير لابلكن نصحفكن سل الرأخوني بزحات حواتي نصحفكن سل الرأخون بزنا جرزيس منم لحمم يخوناي قدا خنقرك عرب هاجر الله زاجقنا زام بس منامن ناولو نعنى واتساب بواتساب بتيك توك لايف كيد خن تواص أحواتي جن السخنسي حالي خن ليكون كنت حجز على خن كتبها سأنت حساس واخن سأن عشنتكن تحجز على خن تبها مالتي انت عرب هاجر الله قال نسيتكم مش تقفن تبيك يا بقى بطعمي أسمع منامن يوم الخن زمو عدنيو أحتن تحجز أحواتي أتنحجز لنا أنا ولكن أبلايفات حضرة مالت أنا أي حجزي ولا صدر أي سددي مالتي خولي سدرت له خلو الدواي لي حجزة للدوايسي ورحي مالتي بناء بربرة زيت عند حجزي لا عبي صدقي كله للدو يغنى كله للدو مالتي الحركة حفتنا لسانتي بالخي مالتي ألا تكن غربتكن أبطاق جزاخن للو عيبل خني لحجزو ألو خن أتنت واس عجنزو مالتي أنا لما قلنا يدقفو مالتي بقولت هذه حونا مسئلة يبي قليل ناقر له مقناي أنا اللي دقفو زناقر زي تخكلناي للولد خن حجزها بعد خن كلها كتحجزها خلخنا بالسوشيال ميديا مني مالتي حواتي سأن فلات كان سأن تحساس وخن عشو لوالكن كوين خن تحجزها لخن دام بي حليات كوين خان رهرهات كوين خان ل عدت كراين حجز لنا يلكن منامن كوين خان يخوني المسلم جنس خاتكن سعنت حساس واخن عشاتات سلال خونكن وي عرب هاجر سلال اللخن وعفهم عفينهم تيك توكرات منامن نعي حجزي ساتهم كسمهم كفلت ألومي ساتهم مالتي سمهم كفلت ألومي هزبي إخلمت حجزنا الخبار سخاتكن جنسم كن يتفلت أم يتفلت تحجز لأملاخ كايل بركة الكايديو قدن شمكا خفلت يخوني حق زربا وتخكلكم محاسب كنت خونا لبركتي لو قربتي لأنه قربتي يحجز ما عتدخا قربت لني ما عتدخا حفت النتات اللواني حوابي بالخني أبكي بالخني حفتني بالخني قالوا خن معات سلازي عروها قر لله والخمزية عروها قر لله والخمزية توهلكا بزربا يخوني الحمكا بتكبر نانشاو لقود أخن معاتيهم يلك ندو نانشاو ها وا عتنفعات تنجقانو عرب هاجر للخن كندي نقر صير خن كندي زيت حلفة واو كندي زينات وهالكن لجاوت الكن معاتيهم مالت سلازي سرعات كيركن جنزبكن حازة أنا إحنا بريموت ننقص الصوات يكونني هاي لما حد فيديو زيات مثل نيرة باي